تسمع واحد يروح يحوس ولا الاخر وكاع، mais الحمد لله. Par contre, il faut vous dire que عندنا, c'est vrai, هجمه contre l'Algérie, parce que دخلوا المواقع الاباحيه. لو كان دخلوهم الجزائر تدخلوا directement تشوفوا تصاور وكاع، par exemple تدخلوا YouPorn ولا ما نسميوش فقط. ما نسميوش، يعرفوا الجزائر. بصح حنا من Alors تدخلوا, par exemple, يخرج لكم direct، بصح لو كان par exemple تدخلوا من الالمان ولا تدخلوا من ايطاليا ولا ديروا proxy وسيو ديروا un proxy, un VPN, ça veut dire راح تنافيغيو في الانترنت من بلاد واحد اخر، زعما راكم في فرنسا ولا راكم في الالمان. كان تدخلوا attention، راك داخل وراك موافق ايه ولا لا؟ لا. وعلاه les sites هادو، نقدر نكمل، pourquoi ces sites-là ils ouvrent يشوفوا منين راك جاي؟ وعلاش كي تجي من الجزائر يحلك البيبان ويرمي لك؟ نقدروا نقولوا راهو مستهدف. الجزائر مستهدفة في كل شيء. ما تنساش بلي الاول اللي دار هذه ولات industrie, l'industrie pornographique. حنتكلموا على هذا. الاول اللي دارها, c'est les demandes تاع la NASA, les astronautes اللي كانوا يطلعوا يقعدوا في دايرين في en orbite 6 شهور، 4 شهور وكاع، كانوا يبعثوا لهم des cassettes vidéo. Bon, هذيك dans le cadre psychologiquement انسان يكون عنده un équilibre psychologique.